نحن اليوم نعرف انه حضرتك مزوجه تمام صالح، اخو النجمة اللي بنحبها كثير سوزان نجم الدين، ومعروف قد ايه رشا بتحب زوجها، وقد ايه رشا الامرأة القوية العاملة المخرجة، يعني شغلك صعب رح نحكي عنه، بس هي بالبيت هي المرأة الشرقية اللي بتدلل، اللي بتغنج، اللي بتحافظ على بيتها. هل هيدي ردة فعل؟ لا، مو ردة فعل قد ما هو متابعة، يعني بتابعي كل اللي حواليكي. أنا شوية بفوت بالتفاصيل. من وأنا صغيرة كنت طارد غلبة، يعني بشوف مثلا بنت خالتي علاقتها بزوجها، رفيقتي علاقتها بزوجها كذا، يعني أنا كبرت قبل ما أكبر، حسيت إنه يعني أخذت خبرة بسرعة. فشفت إنه مفاتيح الرجل كثير بسيطة. شو هي؟ الحب، الحنية، الدلال، وكلمة حاضر، حتى لو ببعض الأحيان بتقوليها حاضر وبعدين بترجعي بتناقشي، بس إنه يعني بالأول فيكي تقولي حاضر. بس.